يا الله ويا من لا إله غيره يا من أتاني دون سر غيره سل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وسلم والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبديع يا من قبلت بسماك بديع يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون دير غيره صل وسلم ولتبارك أبدا على الذي تقديم منك بدا وهو الذي سميت بالبائي والآل والسبي بلا انتهاء وكن مهيزني بحق الأزبر وانصر علينا بركات البسملة وسل يا رحمن ولتسلم على النبي أبي بكل مسلم وهو الذي سمعت والمديء والآل والسبي ومن يديء وانصر علي بركات الفاتحة واجعل قرامي خير باب فاتحة وسل يا ريم ولتسلمان على الذي به كسبت الظلم وهو الذي سميت بالدياء والآل والسبي ذوي الحياء وانصر علي بركات البقرة يا من يوجه لقير سقرة وقيرها من كل باب النار والقزي والقسران والسنار وسل يا ملك ولتسلم على الذي بصرته بقلم وهو الذي سميته بالملجأ والآل والأصحاب واذكر لجأ وانصر علي بركات الآل عمران في الآل وفي المآل بقي آفة وقير كدري يا ذا القدائم والورى والخدر أسل يا قدوس بالتسليم على النبي مدينة الهلوم وهو الذي سميت بصفائي والآل والسب ذوي الوفاء وليات بسورة النساء كونك لي في الصبح والمساء وبركات الليل والنهار بلا تقرر ولا انتهاء وإسمة من رزق